انت قلتي لسان داونز هاك هذا ال coupe راه ما عندي ما ندير به، بحال اللي قلتي هاد التوني ديال الوداد اللي كاين فوق ال terrain. نعاود نقولها نتحمل مسؤوليتي انا، ال milieu كامل اللي ديال الوداد élimina 1-2. علاش يطلع لي الدم انا؟ ماشي شي واحد وقيته قلت لك انا ما كرهتش انا نشوف حركاس في milieu terrain. داروا غلط خايب الوداد. واش بالك شي واحد جا عند la défense قال لي ارى لي كره نلعبها؟ انا قبل الليلة من السفر ديال الوداد تلاقيت مع لعاب مع 2 الليل. ماشي حنا نهضروا على ماتش الاول، ماتش الثاني، ماتش الثالث مزيان، جيو حتى ال finale لا. يقفروها ولا ما نهضروا عليها خايب. بس اسمعني، لا نهضروا عليها خايب، بقاو نهضروا نبيل راه يطلع لي الدم، راه هادشي راه باين. داك ربحات الوداد ما نهضروش هاد الهضرة عاوتاني. ما كاينش شي pressé واحد لاصق حدا واحد وديك المضاربة راه finale هذا نبيل اصاحبي. والله يا خا تضرني راسي دابا راه ملعب. وصرغات عندك وراك راه مخلين واحد وراك، ما كانش لا هضرت بالك الوداد لاعبه اليوم. حيت شكون كان كيدير هاد حنا نقولوا ما كاينش جبران، وحنا نبقاو معولين على جبران عاوتاني. وراه لك ال coach اللي خاصو يلقى الحل. شي شوف ما تجيش في الماتش، شي ما ديرش ليا passe، ما ديروش شي passe، ما ديروش عتقات. والوداد كون زادوا نهار ما يماركيوش. مرحبا بكم مشاهدينا مشاهدي قناة كره في 90 في الحلقة 35 من بودكاست في 90 مع سعيد فتاح، طريق النافذ نبيل بوشقرون معكم دابا. مرحبا بكم مشاهدينا، حلقة جديدة من بودكاست في 90 كتجي من بعد la finale ديال الدوري الافريقي ما بين الوداد الرياضي وسان داونز الجنوب افريقي. سان داونز كيتوج باللقب. للاسف كنا كنتمناو ان نجيو اليوم تكون حلقة احتفالية، surtout من بعد الماتش، نقدروا نقولوا كبير ديال الوداد contre سان داونز d'honneur. غنساو النتيجة، mais الطريقة باش لعبت الوداد والروح اللي لعبت بها الوداد، والرغبة الكبيرة اللي بينوا عليها في الماتش aller في d'honneur، هادشي اللي عطانا واحد الصورة على الوداد قدرت تدي هذا اللقب في النسخة الاولى ديالو، ولكن قدر الله ما شاء فعل. سعيد فتاح مرحبا بك اخويا. خويا نبيل مرحبا بك، مرحبا بخويا طارق، مرحبا بالمشاهدين الكرام. القب البرد شوية وصافي، البرد والكعيه. البرد والكعيه هكاك هكاك. طارق النفاتي خويا مرحبا بك. مرحبا نبيل، مرحبا سعيد، مرحبا بجميع مشاهدي كره في 90. مرحبا الدراري، عارف ال moral، moral c'est normal. moral طايح. كنا كنوجدوا واخا عارفين من الماتش صعيب، mais كنا كنوجدوا باش هاد الحلقة تكون احتفال باللقب اللي كنا كنطمحوا للوداد تحققوا في النسخة الاولى ديالو. mais كنظن ماتش سعيد كان مختلف بزاف على داكشي اللي كنا كنتصوروا وعلى داكشي اللي كنا كنتخيلوا. مثلا في ماتشات اخرين surtout في هاد ال Super League دائما كنا كنجيو كتقول يا voilà داكشي اللي كنا دوينا ليه وداكشي اللي كنا توقعناه voilà راه وقع. mais هاد الماتش كان بعيد على التصور ديالنا ولا ديال اي محلل اخر. كنظن سعيد. خويا نبيل اش نقول لك، اول حاجة بعدا تنتاسفوا الجماهير الوداديه والجماهير المغربية اللي كانت متعاطفه مع الوداد. بالنسبة للماتش اخويا نبيل و surtout هذا ال finale هذا راه حنا عطينا من سان داونز la coupe باش ما نكذبوش على راسنا بالاول. خاص انا اول حاجة نقول لك تفاجات بهذا الماتش. خاص لا شفتي الماتش ديال l'aller كما هضرنا عليه اخويا نبيل قبل، شفنا الوداد الطريقة باش لعبوا وشفنا السان داونز باش لعبوا، كنا تنقولوا ال retour غادي يكون مخالف، غيكون شي retour احسن من هاد l'aller ونشوفوا كره احسن و surtout سان داونز ال terrain ديالهم. ولكن تنتفاجئ اخويا نبيل. واخا ندخلوا les détails. انا متفق معاك، ممكن نختلفوا من بعد لان حتى فاش كتفرجنا مجموعين باش يقولوا الناس حنا كنتفرجوا مجموعين، ممكن كنضاربوا مجموعين، يمكن حتى في الفراجه عاد كنجيو للحلقة. mais متفق معاك ان ككره ال niveau ديال الماتش aller لا علاقة له بالماتش retour. ماتش aller كنظن بان جوج فراقي كانوا من ال niveau الكبير وكل شيء بين على الامكانيات ديالو. ماتش retour كنظن داز à côté، mais دات فيه ساندوز لقب. طريق، les détails ديال الماتش كالعادة، شنو وقع، شكون ماركا، شكون تعرف. المهم، كما قلتي فالنتيجه سالت 2-0 لسان داونز. سان داونز اللي دخل اليوم، في الماتش ديالو contre الوداد بجوج ديال التغييرات في l'attaque، هو دخل دوك اللاعبين اللي كنا دوينا عليهم واللي كانوا كيعانيو من الاصابة واللي واحد المدة ما لعبوش، اللي هما كوستا وشالوليل، يعني اللي بدا بهم وحافظ على ريبيرو زوان. لوكاس. وحافظ على زوان في l'attaque لانه كان لعب في ال aller وواحد لعب حتى ال retour. الوداد وما رجعوا شي 4 ولا 5 اللعاب. لعابة mais كانوا. الا لاحظت سعيد، هضروا داك الفرق. الحلقة جبدنا هضرنا حنا هاد جوج عليهم. اللعابه، هضرنا عليهم، قلنا راه مرجعين 4 ولا 5، ملي جبدنا شالوليلي وجبدنا ريبيرو، قلنا جوج لعابه. الا اعتمد عليهم موكوينا في الماتش retour غيكونوا خطار، واخا انت سعيد بقيتي لا ال finale mais ما داروا. عادي. انا شوف نبيل، كما قلتي، شوف نبيل تيرجع، كل اللي يرجع finale تيبقى مغاير على الماتشات. مازال كون كان الماتش في ال groupe تلعب aller-retour، تلعب على النقاط، هذا finale. واخا سير. مازال نهضروا، كمل. راه كمل. مازال. طارق، مازال نحن جايين في الهضره. ال changement الوحيد اللي كان عند الوداد اللي هو كان اضطراري ديال جبران، الدخول ديالو كان في بلاصتو انس السرغات. بالنسبة les changements ديال الماتش، فكانت في الدقيقة 85 محمد اوناجم دخل في بلاصة السرغات، 65 كانوا جوج ديال les changements، الهوني دخل في بلاصة بوسفيان وسفيان احناش في بلاصة حيمود. والدقيقة 46، يعني فاش كانوا طالعين من ال mi-temps الاولى، سالت ال mi-temps الاولى، في البداية ديال ال mi-temps الثانية دخل سيف الدين بوهره في بلاصه الحتيمي وسامبو في بلاصة الشرقي البحري. غير باش نقول لك الاحصائيات ولا les statistiques، ما فيه ما يتجمع هذا الماتش، لان باش نعطيك غير مثال واحد على ان الوداد كامل، الماتش كامل، tir واحدة اللي كانت cadrée مقابل ديال باين ثلاثة اخويا طارق، راه باين من البداية ديال الماتش، راه ما كناش. ما عندك ما تجمع. ما تقول الاحصائيات ديال première mi-temps، واحد الوقيته جينا لقينا الوداد zéro corner، zéro offside، zéro tir، zéro tir محاولة ما cadré، zéro كايناش، occasion de but. سعيد، كنظن الوداد اليوم سمحوا لي اللي بغى يكعيكها، بدون روح، بدون وقوف تكتيكي محكم، بدون قتاليه، بدون رغبة في التسجيل. الشخصية ديال الوداد ما كانتش. ما كانتش اليوم. زعما بغيتك تفسر لي يا سعيد، مشيو دقه دقه، علاش شفنا اليوم هاد la version من الوداد؟ واش نقول لك اخويا نبيل، جيت تهضر الهضرة اللي قلت لك في الحلقة اللي قبل، اول حاجة نهضر عليها هو الغياب ديال جبران. جبران بان الدور ديالو اليوم في الوداد، وكنت نقول لكم الوداد لعب بهذا ال milieu contre سان داونز غادي يلقى مشكل كبير. يعني milieu ديال سرغات في بلاصة جبران. اللي تلعب في سرغات بلاصة جبران، وقلتها لك ونتحمل المسؤولية ديالها. خاص قلت لك لا الدراوي لا سرغات لا حيمود لعابه الكويريه، فهمتيني؟ ولكن راه ما كاينش شي واحد فيهم اللي تيضارب على الكره. غنزيد نعاود نقول علاش خاص contre والشخصيه. والشخصيه. خاص فاش تلعب contre فرقه تتلعب الكره مزيان وما عندكش un milieu اللي agressif، اللي تيقمش، تيضارب، تيجيبها من هنا وتجيبها من هنا، دير 100% غادي ياكل. ودويت مع الدراري اليوم. وداك الشيء اللي اليوم communication. علاش نقول لك ال poids ديال جبران بان؟ خاص جبران لا جيتي تشوف اليوم الطريقة باش لعبوا الوداد راه نفس الطريقة باش يلعبوا، ولكن هذاك 4-2-3-1. اللعاب، هذاك اللعاب اللي تيشدها واللي تي temporiser le jeu، تيوقف الكره وتيلعبها في la droite وفي la gauche وتترجع، تتلقى تترجع حتى اللي حتى عند les défenseurs اللي كانوا تيعيبوا على الناس، راه ما شفناش اليوم. راه ما شفناش شي واحد تيرجع عند défenseur تياخذها وتيلعبها وبشويه وهادي وتيضارب اليوم deuxième balle في الوداد première mi-temps ما خدينا حتى كره، لا première mi-temps لا في deuxième mi-temps حتى كره. في deuxième balle تطلع تطلع تطيح، milieu ما كاين حتى واحد اللي خداها، واحتراماتي للعابه اللي كاينين دابا. لا، اليوم الوداد tactiquement بحال ما كيعرفوش شي حاجة سميتها deuxième balle. تيقول لك خطيني من زعما ديال انهم لاعبين في هذاك الجو finale، c'est normal لعب الجو حار وهذه، ولكن راه عليك وعليهم. العام اللي فات. لعبتي بحالك بحالهم حتى العام اللي فات. العام اللي فات لعبوا نفس التوقيت. راه علاش قلت لك انا جبران بانت ال poids ديالو اليوم. هذاك العام اللي فات راه كان جبران وهذه وكانت المضاربة وتيهضر مع الدراري. سعيد، اسمح لي. علاش؟ اليوم بان جبران، حنا عارفين بان جبران غيبان ال poids، غيبان بان الخصاص ديالو. وكان خويا انا راك مدرب، شنو؟ بلاتي نعطيك مثال. باش جبران نبقى نتفرج. نعطيك مثال. عندي سيمانه خصني نوجد فيها. ولكن بلاتي، انا اللي بغيت نقول لك، انا نرجع لك دابا الهضرة اللي قلتي. راه هنا بغيت نعرف انا واش عادل الرمزي، واحتراماتي العادل، واش دار ال visionnage على هذه الفرقة ولا ما دارش؟ bien sûr يكون دار ولعب معاهم جوج ماتشات. ما عرفت يعني انا وما عارفين انك عندك غياب ديال جبران، ياك؟ راهم راه كلاوك في milieu terrain. كلاو. milieu terrain باش كلاو. لا جينا نهضروا على البيت اللي تماركا علينا، راه ال milieu كامل اللي ديال الوداد éliminé un deux. un deux. un deux ت élimina كامل. هذاك ال milieu دار قدامه، تسبقها شويه، خرج لي ابو الفتح دار un tacle اللي مزيان في الوقت، رجعات الكره، رجعات الكره، هو في tacle تيتفرجوا فيه، ضربها برجليه، رجعت عند l'attaquant، l'attaquant لعبها على برا. اجي علاش يطلع لي الدم انايا؟ واش اللعاب اللي تيعطي الكره على برا ال deuxième ligne وربعه ديال les milieux، لا الدراوي لا حيمود لا بوسفيان لا بوسفيان لا الحتيمي، تيتفرجوا فيها، تيشوفوا في كره صاحبي، bloqua على خاطرو، ضربها، رجعها ال gardien اللي عنده ما يدير، ماركا. علاش نقول لك الدور ديال جبران تيكون تماك؟ يعني deuxième ligne، كره فين تتباطا راه ما كاينش ثقة زعما نعول على ال défense ديالي، صافي راه حيدها tacle، نتسنى راه عاود يديكاجيها باش هادشي راه ما كاينش اصاحبي. صافي بانت لك تعنكشات شوية في la défense وقرب اخويا حدا ال défense، قرب شكون قربوا دوك ال milieu حدا ال défense، والله ما غيضربها على خاطرو. ما خصنيش نتيق، لاعب finale ما خصنيش نتيق. واسمح لي يا نبيل، واسمح لي، حتى ال première mi-temps لعبناها ماشي بالطريقة ديال الوداد. الوداد موالفين تلعبوا بشوية علينا تنخرجوها. علاش قلت لك جبران ما كاينش شي واحد اللي يمشي يخرج كره ويلعب. دابا حنا جبران يمشي. دابا جبران ما كاينش، دابا جبران ما كاينش، عطيني البديل. انا نمشي معاك بعيد، الله يحفظه. ونبيل والله ولا نبيل واسمعني، وانت سمعني يا سعيد. لا وتنهضر على اللعابه اللي كاينين اللي لعب بهم رمزي يا صاحبي. ما تهضرش على جبران، جبران راه يقدر يكون محروس، يكون بزاف، راه ماشي شي واحد وقيته قلت لك انا ما كرهتش انا نشوف حركاس في milieu terrain في هذيك الحلقة اللي قبل. انت قلتيها وجاونا ميساجات بزاف. لا انا لا طارق زعما الصراحة باش نكون معاك logique. نقدر جاونا ميساجات واسمعني يا سعيد. انا اسمع، انا ماشي ضد هاد اللعابه، انايا اللعابه مزيانين، داروا compétition مزيانه، كاع الماتشات لعبوهم مزيان، ولكن في هاد ال finale راه خاصك حريفيه اخويا، بلا ما نكذبوا على راسنا اصاحبي. انا شي بحال اش يقدر نلعب فرحان وزولا انايا على حساب هذا ال niveau اللي لعبوا به اليوم، لا هما نلعب فرحان وزولا مع بولفتح وندير حركاس في ال milieu ولا شي. انا شوف النظر ديالي انا كان شي واحد اللي يتضارب ما كانش في شي واحد اللي يدوي مع الدراري اللي غيكومونيكي. ما كايناش communication نهائي. الشخصية ما كايناش. لا انا كنت كنتسنى لعاب واحد ما بين الثلاثة كاملين ياخذ المشعل، حتى واحد ما يشد داك المشعل ديال جبران ويوقف ونقول انا غندوي مع الدراري اليوم، حيت خصك تدوي milieu terrain، خصك تدوي. شوف نعطيك، فيقوا معايا صاحبي، فيقوا معايا. انا بزاف ديال الناس دورونا صاحبي واحد الوقيته ونقولوا الحقيقة. بزاف ديال الناس يقول لك جبران راه هادو هما اللي لعبوا معنا في l'aller يا سعيد، راه هادو هما اللي لعبوا معنا في l'aller. هادشي اللي انا زبطناهم في l'aller يا صاحبي، زبطناهم. خويا راه انا هضرت نهضروا. ولكن كان عندك قائد في وسط ال terrain كان كيهضر، كان كيخرج عيني تما. الوداد ماشي يا جبران طارق، ماشي يا جبران، ولكن ما عندكش البديل ديالو، عندك الشخصية، ما عندكش البديل ديالو حاليا. لا نفيقنا نحس بالمسؤولية اللي عندي يا صاحبي. اسمع انا شي الوداد ما توقفش على لعاب ولا على جوج، الوداد راه كبير على هاد اللعابه كاملين، ولكن كما قلنا راه اي لاعب في الوداد خاصو يدخل يدير le rôle ديالو، يدير الخدمة ديالو. حنا اليوم ما شفنا حتى واحد دار الخدمة ديالو. شنو اللي باغي نوصلوا، اللي باغي نوصلوا نبيل، راه الماتش ديال فاش دخلنا راه كان كلشي كيتوقع حاجة وحده، وراه حتى سعيد قالها وانت قلتها وكلشي قال، قلتي راه ما غيدخلوا غيتكبوا عليك، غيديروا pressing، غيديروا خوتنا شنو داروا، دخلوا نعسوا. طارق الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، تنتفرجوا كنا مجموعين تنتفرجوا كاملين ياك طارق. راه قلت النبيل واحد الوقيته يلاه بدا الماتش نبيل première mi-temps، يلاه بدا الماتش جوج دقائق الاولى بانوا الولاد خطفوا واحد الكواري، قلت هادو داخلين في الماتش. اول كي même pas واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق تبان لي الماميلودي راهو عادين، راهو ما عطاوه. عرفتي شنو هو؟ بحال ما لا عندهمش finale، الماتش بارد. لا ماشي بارد، هما بردوا الماتش اصاحبي، هما دخلوا باش يبردوه، هما بردوه. ولكن شوف شوف انا نعطيك كمصطلح سعيد، هما لعبوا لك على عكس التوقع ديالك. صافي point final. انت كتوقع، اسمعني سعيد، انت كتوقع مني باللي انت باللي سان داونز غتجي غتكب عليا، ما غنتكبش عليك انت، انا ضربت كلشي في ال zéro. ولكن الوداد داروا واحد الغلط، ما هجموش. تكون متفق معايا تكون لا، داروا غلط خايب الوداد. الوداد كاع الماتشات اللي لعبوا في هاد compétition كاملة ما شفناش الوداد رجعت للور، وقبل من هذا الماتش هذا قلت لك الوداد لبشه ورجعوا للور تماك راه غادي ياكلوها. راك شفنا ديك 10 دقائق الاولى ولا ربع ساعة الوداد بالك واحد الوقيته تكوا اللور، واش فهمتيني؟ وما كاينش شي واحد تيخرج الكره، بقاو ياك مشينا للدقيقه 45 فين زادت 12 دقيقة ياك. اش قلت لك انا نبيل؟ ما تكذبش عليا، قلت لك لا بقاو بحال هكا والله تيتمارك عليهم البيت، وتمارك البيت بغلط. انا الصراحة انا غادي نقولها، لا انا لا طارق، كنظن طارق جاونا des messages خايبين شوية، بنادم ما تقبلش ديك القضية ديال فاش قلت لنا لا راه سرغات ما غيأص. واحد الحاجة عافاكم، سرغات لعاب كبير زوين لعاب زوين ولا حيمود، mais كتنقصوا l'expérience. بغى يكعى ما بغاش يكعى مزيان، بغى ياخذها. سرغات انا كيعجبني، نعطيك اليوم حرقناه، اليوم حرقناه. السيد باقي ما عندوش l'expérience باش ياخذ ديك الثقة وديك المسؤولية. اليوم شديناه حرقناه. سعيد دوا داك النهار وتلقينا السبان وتلقينا المعيار على لا راه خص حركاس، خص الشخصية، لان سعيد كيدوي من المنطلق ديال ان حركاس شخصيته كتسمح ليه انه لا زاد ال milieu terrain يعاون، غادي يشد الدراري وغادي يفيق الدراري وكيدوي وما غيتضعقش. ودابا بيناتنا، دابا بيناتنا، دابا علاش انا جبران مابقيتش غادي نجبدو كاع، يلا باش بنادم يبقى على خاطرو. نقولها من الاخر، بان لك اليوم الدراوي اللي الخدمة اللي تيدير فاش يكون حدا جبران، بان لك الخدمة مع من غيديرها؟ بان لك الخدمة ما بانش، لا هو لا حيمود لا سرغال. انا ماشي ضدهم، انا ماشي ضدهم اخويا طارق، هما دري لعابه مزيانين. لا جيتي تشوف حيمود لا تفرج في première mi-temps، راه خمسة الباسات ولا اربعة اللي خسر ومشاو contre-attaque ونيش ماركاو علينا. رجب الله كنا واقفين شوية. واخا نرجع عندك، باش نهضروا عادي، نرجع عندك سعيد باش نكملوا première mi-temps ونمشيو لل deuxième mi-temps عاوتاني. ال deuxième mi-temps فيلم طارق، تفضل طارق. انا غير حاجة واحدة اللي تفاجات لها، انا تصدمت من الاداء ديال الوداد ولا ديال سان داونز، حيت في الاول قلنا غيدوز ماتش كبير، ماتش واعر، غنتمتعوا بكره بحال الالية.